بقولها صراحة، أنا مش هسيب ولا مليم في 6 شهور دول، ولا مليم. ولو أي حد في نادي الزمالك واهم إن أنا هسيب مليم فهو عايش في وندرلاند. للاسف انا سمعت هذا الكلام، وانا اتمنى اقول ان ميدو لعيب محترم وبيحب ناديه وحلو حاجه، ومش ممكن احنا هناكل حقه ابدا. يعني ممكن اقول لك انا معيش فلوس دلوقتي لكن هجيب فلوس وهسدد، لكن استدرج ميدو ان هو وصل بيه يقول هذا الكلام، ودي مش من اخلاقياته يقول هذا الكلام. احنا مش ممكن هناكل حق حد، اي واحد له حق بالقانون لازم هنوفي. لكن ممكن انا النهارده انا معيش فلوس، لكن بكره هكون معايا فلوس وهسدد. وتنساش ان اللي وقعنا في هذا الموضوع هو الراجل السعودي اللي انا هتبرع بال6 اشهر الاولانيين، وضحك علينا اختفى.